في المترو دخل شاب بيبيع أقلام رصاص وألوان وجاف وكده. الشاب ده اتكلم وقال بصوت فيه حرقة: ارسم حلمك بالقلم الرصاص علشان مش هيتحقق وهتمسحه، واكتب بالجاف شهادة وفاتك، وارسم بالألوان صورتك في الشارع. طلع راجل كبير كده وقال له: بدل ما انت بتلف كده وتبيع، ما تروح تدور لك على شغلانة تاكل منها عيش وتفتح بيت. الشاب رد عليه وقال: هو انا لقيت شغل وقلت لا؟ ده انا بلف على رجلي بالشكل ده طول النهار علشان اصرف على اختي اللي في الجامعة وكمان على امي. الراجل بصله كده وقال له: يعني انت معكش شغل واختك في الجامعة؟ فراح الشاب مطلع معاه شهادة تخرجه كانت معاه عشان كان بيدور على شغل، والمفاجأة انه متخرج من كلية اقتصاد وعلوم سياسية جامعة القاهرة، وبيقول انه ما اشتغلش لانه مش معاه واسطة ولا ابن باشا ولا تبع حد كبير في البلد مثلا. الراجل الكبير برضه مصمم ورد عليه وقال له: طب وانت ايه اللي يدخلك كلية وانت عارف انك مش هتعرف تشتغل بيها؟ ردت بنت من اللي راكبين في المترو وقالت له: وانت مين علشان تقول له هو يدخل ايه وما يدخلش ايه؟ هو مش بني ادم من حقه يحلم ويحقق حلمه؟ مش ذنبنا انكم اتولدتوا وحطيتوا جزمة في بقكم، ومش ذنبه ان دخل كلية وتعب ونجح فيها علشان يحقق لاهله مستوى كويس. اللي انت بتقول له ده دور على شغل هو احسن منك ومن اللي زيك، على الاقل هو عنده امل وحلم عايز يحققه، مش زيك عايش بيقول لحد ما طلع عين ابونا من اللي بتقولوها. الراجل كشر كده وبص لها وقال لها: انت بتكلميني كده ازاي؟ قالت له: بتكلم بلساني اللي كل يوم بتخرسه بمواقفك وتطبيلك. ردت ست كبيرة وقالت لها: يسلم اللي رباك يا بنتي. والراجل الناس هاجت عليه. الشاب قال لها: ربنا يكرمك، حسستني اني مش لوحدي. قالت له: خلي عندك هدف، انت احسن مننا بإرادة، ولما تيجي تبيع قول: قلم رصاص اكتب بيه الحلم، وقلم الوان لون بيه الحلم، وقلم جاف اكتب بيه الحلم اللي اتحقق. خلي عندك امل في بكره يا صاحبي. انا زياد اشرف، وصلي على النبي قبل ما تمشي، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.